سمع ديال السيدة اش قالت، واحد النقطة مهمه. واحد كيتعامل معاك بقلة الاحترام، كيفاش غادي ترد عليه؟ ما غتضارب معاه، ما غتخاصم معاه، ما غتقلب كيفاش تحشي ليه الهضره، ما غتقلب كيفاش ترد ليه الصعصاعين. حاجة وحده بسيطة وسهلة واكثريه انها فعاله و efficace، وهي السكات. غادي تجاوب عليه بالسكات، بالصمت، غادي تنسحب طاقيا وبجسدك وباهتمامك وبتركيزك وبوقتك وبالكيان ديالك كامل. وصلات؟ عاود هاد الفيديو مزيان وحفظو عندك باش تدخل لك راسك مزيان وما عمرك ما تنسى هذا الدرس. ولا عليك ولا عليك ولا عليك، غنديرو به. وفعلا هادشي، هاد القضية اللي قالت، قسما بالله الا انا كنديرها بالتجربه، تلقى راحتي، فهمتي؟ تردش عليه، تشوبوش، دير بحال ما كاينش هنا، فهمتي؟ خليه هو يعرف راسو واش كيسوى. كما قالت لك، الدرس حفظوه مزيان، الدرس حفظوه مزيان. تبارك الله عليكم.